انت اتجوزت كام مره يا حاج؟ كان ايام الشباب بقى وايام وايام الدلع. دي ايام دلع وايام شباب، ده اي واحد طبعا خد ايامه. فانا خدت ايامي ما انكرش. خدتها بذمه شكلك كده. بذمه بذمه بالجدعنه وبالادب حلو وبالحلاوه. شفت ايامي وحياتي كلها خدتها دلع. اتجوزت 28 واحده. الله اكبر. هما كانوا بيجروا وراك يا حاج ولا ايه؟ اصل انت لو سعيت على 28 واحده ما تلحقش. لا. لازم هما كانوا بيجروا وراك. كان في اعجاب بقى، لان كان يعني كنت حاجه ثانيه. لا انت لسه جميل. احمر وجميل وحاجه ثانيه، وكان في اعجاب. والوقت نفسه عايش حياتي. حلو. عايش حياتي. حلو. لا اي واحد عايش حياته. صح. ادي الموضوع كله. وخلاص. والموضوع ده راح لحاله، وانت دلوقتي متجوز ست واحده بتحبها وجميله وخلاص. معايا ام حماده دي وام اسلام. ام حماده هي ام اسلام. ام اسلام ست كويسه وانت بتحبها طبعا وبتحافظ على خاطرها. مين ما بيحبش مراته؟ لا في ناس كتير ما بتحبش مراته. لا ما اقدرش اقول كده، يقولها من ناحيه ثانيه، لكن ما اقدرش اقولها على الهوا. انت بتخاف من ام حماده ولا تخاف على خاطرها؟ اخاف على خاطرها. بسم الله عليك. مفيش حد بيخاف على الست يعني. لا طبعا. لا انا جوزي يخاف عليا ويخاف على خاطري. اه طبعا. وعلى فكره وحتى لو مش عايز يعمل حاجه عشان خاطري يعملها. ولو ما خافش بقى هو بقى بيبقى نكد حياته. ما بيحبنيش. نكد حياته. على فكره الانجليز بيقولوا هابي لايف هابي وايف. اه. يعني حياه سعيده زوجه سعيده. ايوه. صح؟ انت فاهم الدنيا يا عم سعد. ايوه طبعا. ده مش ضعف، ده مفهوميه. ايوه. مفيش اوحش من الست النكديه. حد عايز ست نكديه في البيت؟ لا. طيب. انا منتهى. طيب. انت فاهم. منتهى الادب. منتهى الادب.